كلياتكم روحوا، كلياتكم روحوا لعند روري زوزي، sorry، روحوا لعند زوزي وضيفوها، كلياتكم روحوا لعندها. 500 شخص روحوا لعندها وضيفوها. 500 واحد. زوزي دقيقة بدي اروح اجيب موبايلي واجي، بدي اشوف كم واحد دخل لعندي. يلا. okay. انا بعد راح اجيب موبايلي واجي. ما تأخرت عليكي صح؟ شباب كلكم عند زوزي نكبس ونشير ويكون عندها 1000 واحد. هلا انطلقوا. يا جماعة شو صار؟ شو بيك؟ بسم الله. شو صار؟ يا جماعة أنا لحالي في البيت. وأنا لحالي بالبيت. راح أبكي. شو بك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. فيني اروح شغل مكيف واجي؟ حر حر لك أدنية حمر صاروا. عادي؟ شكله طلع من الباب. لك يستر عليك، خليك قاعد يعني يا حلال. شباب عندك كيفوا، اقعدي اقعدي. ولا زوزي. بسم الله. لا لا خلاص. بيتحركوا بيتحركوا. شايفك؟ يا جماعة يا جماعة يا جماعة. بيسمعوكي هلا، بيسمعوكي بيجوا لعندك ولا كلمة. بسم الله، قل بسم الله، قل يا جماعة ترى، قل بسم الله. أنا خوفانة. لا تخافي. أنت خايفانة؟ أيوة. ابعت لك إياهم. فينك تقربي شوي على الشاشة؟ بدي عيونك بعيوني. أول شيء هذا ذكاء اصطناعي، حلو ولا ما حلو؟ شوفي ها، 1 2 3. حلو ولا ما حلو؟ يخرب بليسك انت والذكاء الاصطناعي هذا، جننتونا فيه، بس قلبي قاعد يعورني. شو بقى؟ ما بعرف شو بك انت؟ كنا صح. شو؟ شو؟ والله مصيبة الذكاء الاصطناعي. هذا ذكاء اصطناعي؟ لا متأكد؟ أنا أخوك. أنت أخي؟ إيه طلع أخي.